السلام عليكم. نتمنى ان شاء الله هاد الفيديو تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد الفيديو ان شاء الله غادي ندير معكم لا بارتي 3 غنديرو فيها لي ترانسفورماسيون روماركابل دو بلان. دونك اول ترانسفورماسيون غنبداو به هو بتيت ا اللي هي لا ترانسلاسيون. دونك غندير معكم هاد لا ديفينيسيون هادي و ابري نوريكم كيفاش غاديروا باش تبقاو ديتيرمينو ليكريتور كومبلكس تاع لا ترانسلاسيون. و ابري غنحاول ندير معكم هاد لابليكاسيون هادي. وهاد ليكزرسيس هذا حاولوا تخدموه بوحدكم، ما غاديش نصحوا معكم. وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نبدا معكم البارتي لا سوب بارتي بتيت بي غنديروا فيها ان شاء الله لا موتيسي. بنفس الطريقه غنديروا لا ديفينيسيون كومون غنحددوا ليكريتور كومبلكس تاع لو موتيسي اش. وابري غندير معكم هاد لابليكاسيون هادي. في لا فيديو اللي تابعوا ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا روتاسيون، غندير معكم لا ديفينيسيون كيفاش نحددوا ليكريتور كومبلكس تاع الروتاسيون، وابري ندير معكم هاد لابليكاسيون هادي. في لا فيديو اللي فات رشت معكم لي زابليكاسيون تريغونومتريك دو نومبر كومبلكس، كاين ديفلوبمون كاين لينياريزاسيون. دونك نحاول نبدا معكم دابا في لا ديفينيسيون تاع لا ترانسلاسيون. دونك عطاونا سوا U ان فيكتور دو بلان. دونك عندنا واحد U فيكتور دو بلان. قالوا لنا la translation de vecteur U est la transformation du plan qui associe à tout point M l'unique point M' tel que. Donc انا خديت واحد الفيكتور U، غناخد هنا واحد البوان M، ناخد واحد البوان كيلكونك. مزيان. دابا شنو هي لا ترانسلاسيون تاع ام ولا ليماج تاع ام؟ هذيك ليماج تاع ام غنسميها ام بريم. فين غادي تكون ام بريم؟ اللي هي ليماج تاع البوان ام بار لا ترانسلاسيون تي دو فيكتور يو. دونك اش غندير هنا؟ غادي نمشي نرسم باراليلوغرام. دونك ملي غترسم باراليلوغرام غتجي تقريبا، دونك غادي نرسم واحد لا دغوات كي باس بار هاد البوين يكون باراليل مع السيبور تاع هاد الفيكتور هادي. نسيبوزي بانني هاد الجوج تاع لي فيكتور سونتيغو. دونك فين هي ام بريم؟ هي هادي. مزيان. وهاد ام بريم هادي غنقولو راه هي ليماج تاع البوين ام بار ترانسلاسيون تي. وشنو هي الفيكتور تاع الترانسلاسيون؟ هي يو. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم اون بتيت انتربريتاسيون جيومتريك تاع لا ترانسلاسيون. دونك عندنا هنا واحد الفيكتور يو هي هادي اللي بالاحمر. دونك هنايا خدينا ا بريم هي ليماج دو ا بار لا ترانسلاسيون دو فيكتور هادي اليو هادي هاد الحمراء. عاوتاني خدينا بي بريم هي ليماج تاع بي بار الترانسلاسيون هي الفيكتور تاع الترانسلاسيون، و سي بريم هي ليماج تاع سي. دونك شوفوا معايا هنا، شوفوا معايا ملي غنحرك ملي غنحرك غادي تحرك حتى ليماج تاعها غتحرك. دونك هذه هي الفيكتور اللي عندنا ترانسلاسيون، هذه هي الفيكتور تاعها هي ديال بالاحمر، هي دي يو اللي شفنا في لا ديفينيسيون. شوفوا معايا ملي غنحرك غادي تحرك حتى ا بريم. هاد ليكم ملي غنحرك بي غادي تحرك حتى بي بريم، وملي غنحرك سي غادي تحرك حتى سي بريم. دوك اش كتلاحظوا هنايا؟ شوفوا ملي غنحرك التريونغل كامل، دونك هنايا الا ديتو البال درت ليماج تاع لي بوين. وشوفوا معايا ملي غنحرك هاد التريونغل كامل، دابا فين هو التريونغل؟ هو هذا ا بي سي. شوفوا معايا ملي غنحرك التريونغل ا بي سي غادي تحرك ليماج تاع التريونغل كامل. شتي؟ نتمنى هاد لا فيديو دا يكون فهمتوا منه شويه تاع فهمتوا شنو كنعنيو بالترانسلاسيون. دونك نمشي معكم دابا كيفاش غادي نحددوا ليكريتور كومبلكس تاع واحد ترانسلاسيون دو فيكتور يو ويكون عندها واحد لافيكس. دونك قالوا لنا ديتيرمينو ملي يقول لك دونك هنا في هذا السؤال هذا، دونك هنا غندير معكم هادشي بحال غادي نجاوب معكم في السؤال هاد لا كيسيون الاولانيه، حيت قالوا لنا في السؤال الاولاني ديتيرميني ليكريتور كومبلكس دو لا ترانسلاسيون تي. دونك انا غنجاوب على هاد لا كيسيون هادي. الجواب هو هادشي اللي مكتوب هنا. دونك ديتيرمينو ليكريتور كومبلكس دو لا ترانسلاسيون تي دو فيكتور يو دافيكس ا سوا ام. دونك عطاونا هنا واحد البوان ام دافيكس زد، ان بوان دو بلان كومبلكس، وعطاونا واحد البوان ام بريم. شنو هي ام بريم؟
هي ليماج تاع ان بار ترانسلاسيون تي. دافيكس زد بريم قالوا لنا هنايا سون ايماج بار لا ترانسلاسيون تي. اون دونك انا نحاول نشرح لكم كيفاش غادي تلقى كيفاش غادي ديتيرميني ليكريتور كومبلكس تاع ترانسلاسيون. دونك اون ليماج تاع البوان ان بار ترانسلاسيون تي هي ان بريم. اش كيعني هادشي؟ دونك سي سورمون سي اش كتلاحظوا هنايا غادي نقولوا بان الا رديتو البال هاد لي فيكتور هادو راه عندهم ميم سونس ميم نورم وعندهم ميم ديريكسيون. دونك الفيكتور ام بريم راها متساويه مع الفيكتور او. مزيان. دونك دابري لي بروبريتي تاع لافيكس عندي جوج تاع لي فيكتور متساويين سيتادير لافيكس تاعهم غادي يكونوا متساويين. دونك لافيكس تاع الفيكتور ام بريم غادي يكون كيساوي لافيكس تاع الفيكتور او. وقت ما يكون عندك جوج تاع لي فيكتور متساويين غيكون لافيكس تاعهم متساويين، وإلا كان لافيكس تاعهم متساويين دونك دوك لي فيكتور غادي يكونوا متساويين. نكمل. اشنو هو لافيكس تاع هاد الفيكتور هادي؟ هو لافيكس تاع ليكستريميتي موا لافيكس تاع لوريجين. اشنو هو لافيكس تاع ليكستريميتي؟ راه سميتو تما زد بريم موا لافيكس تاع لوريجين اللي هو زد. لافيكس تاع ام هو زد ايتيغال لافيكس تاع او. لافيكس تاع او راه معطيه ها هو او دافيكس ا. دونك شحال هي زد بريم؟ زد بريم هاد موان زد غنديوها لهاد غتولي هي زد بلس ا. دونك هاد ليكريتور هادي كنسميوها l'écriture s'appelle l'écriture complexe de la translation T de vecteur U d'affixe A. مزيان. دابا راني جاوبت معكم على لا كيسيون الاولانيه. دابا غندوز لا كيسيون الثانيه. لا كيسيون الثانيه قالوا لنا ديتيرميني لافيكس دو بوان بي. شنو هي بي؟ هي ليماج دو بوان ا. عطاونا لافيكس تاع ا هو 1 موان 2 زي بار لا ترانسلاسيون تي، وعطاونا هنا بتيتا لافيكس تاع او راه هو 3 موان اي. دونك اول حاجه قلنا شنو هي بي؟ بي راه هي ليماج تاع البوان ا بار لا ترانسلاسيون تي. دونك اش كيعني هادشي؟ غنعطيكم واحد القضيه خصكم تعرفوها. دابا هادي خصك تحفظها. الا قال لك دوني ليكريتور هادي غتعطيهم نيشان هادي. الا قال لك ديتيرميني خصك تعاود ليهم هادشي اللي كتبت هنايا. مزيان. دابا في هاد ليكريتور خصك تعرف كل حاجه اش كتعني. اشنو كتمثل زد بريم؟ زد بريم هو لافيكس تاع ليماج. شنو هو زد؟ هو لافيكس تاع البوان اللي درت ليها ليماج. وشنو هو ا؟ هو لافيكس تاع الفيكتور اللي عندك. دونك غنمشي نابليكي هادشي. دونك اشنو كنديرو هنا؟ شنو هو زد بريم؟ هو لافيكس تاع ليماج. شنو هي ليماج هنايا؟ هي بي. غادي نسمي لافيكس تاع البوان بي غنسميه بتيت بي. دونك عطاتينا هنا بتيت بي ايتيغال زد. شنو هي زد؟ هي لافيكس تاع البوان اللي درت ليها ليماج. هنا ياك. شنو هي لافيكس تاع راه عندنا لافيكس تاع هو هذا. مزيان. شنو عندي هنا؟ بلس. ها هي بلس. اشنو بلس؟ اشنو بلس؟ اشنو كتمثل هنا راه هو لافيكس تاع الفيكتور او. شنو هو لافيكس تاع الفيكتور اي في هذه الحاله؟ هو هذا 3 موا اي. دونك غندير هنا بلس 3 موا اي. دونك عطينا نحيد دوك لي بارونتيز. دونك عطينا 1 موان 3 اللي هي 4.
موان 2 زي موان اي هي موان 3 اي. الوغ لافيكس تاع البوان بي هو لو نومبر كومبلكس بتيت بي اللي كيساوي 4 موان 3 زي. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. دابا غندوز معاكم لا تخوازيام كيستيون. في لا تخوازيام كيستيون قالوا لنا ديتيرميني لافيكس دو بوين او دون ليماج بار تي اي لو بوين اف. دونك دابري داكشي اللي معطي في لا كيستيون اون اشنا هي اف؟ هي ليماج تاع البوين او par translation T. مزيان. دونك سي سولمون شوفوا معايا اش غندير هنايا. غندير هنا افيك غناخد لي بوين او غناخد لافيكس تاعها غنسميه بتيت او وغناخد اف غنسمي ليماج تاع اف ولا لافيكس اودي تاع اف بتيت اف. مزيان. دونك هنا شكون نرجع ليكريتور هادي اشنو كتمثل زد بريم؟ هي لافيكس تاع ليماج. شنو هي ليماج عندي في هاد الحاله؟ هي اف. دونك هي بتيت اف. ديما كندير لافيكس ماشي البوان، لافيكس تاعها اتيكال زد. هنا شنو كيمثل زد؟ هو لافيكس تاع البوان اللي درت ليها ليماج اللي هي ام في هاد الحاله. شنو هي في هاد الحاله؟ هي او بلس ا. هنا ا شنو كتمثل ا؟ ا راه هو لافيكس تاع الفيكتور. لافيكس تاع الفيكتور تمايا هو 3 موان اي. ما بغيتش نسميه ا باش ما يدخلش ليكم مع لافيكس تاعها. اشنا هو اف؟ اف راه معطيه اف شحال كتساوي؟ اف راها معطيه. دونك موان 3 بلس اي ايكالا شنو؟ ايكالا او بلس 3 موان اي. انا كنقلب على لافيكس تاع او اللي هي او صغيره. دونك او صغيره شحال غتساوي؟ غتعطينا هي موان 3 بلس اي. هاد موان 3 غتمشي للجهه تولي موان 3 وهاد موان غتمشي تولي بلس اي. دونك موان 3 هي موان 6 بلس 2 زي. الوغ لافيكس تاع البوان او هي شنو؟ هي او صغيره اللي كتساوي موان 6 بلس 2 زي. ماشي. دابا غنحاول ندوز معكم لا 4 كيستيون. قالوا لنا مونطري كو لو بوين K d'affixe 5 moins 4i est l'image du point H d'affixe moins 3i plus 2 par la translation T. يعني آخرها شنو خصنا نمونطري؟ دونك مونطرون كو l'image تاع H هي K. هنا افيك عندنا لافيكس تاع اش غنسميه هنا بيتاش اللي هي موان 3 زي بلس 2 اي عندنا كا لافيكس تاعها هو بتيت كا. انا غنسميه بتيت كا اللي كيساوي 5 موان 4 اي. مزيان. شنو غندير هنايا؟ اون بوز غادي نوضع ليماج تاع البوان اش غادي نوضعها هي واحد البوان اكس. مزيان. اشنو خصني نمونطري دابا؟ خصني نمونطري بان اكس ايكال هاد الكا هادي.
قلنا مزيان. غنرجع دابا لهاد كلشي على هاد لي كريتيريا هادي ديما كيعطيك شحال عندي هنا من فاريابل. عندي زاد بريم، عندي زاد وعندي ديما كيعطيك الجهات وكيخلي لك وحده انت كتحددها. دونك شنو كتمثل هنا زاد؟ شنو كتمثل زاد بريم؟ هي شنو؟ هي لا فيكس تاع ليماج. غادي نسمي هنايا اون بوز وغادي نوضع لا فيكس تاع البوين اكس هي اكس صغيره صافي. دونك غتكون عندي هنا اكس صغيره ايكال ولا ايكال شنو زاد. شنو كتمثل عندي هنا زاد؟ هو لا فيكس تاع البوين اللي درت ليها ليماج اللي هي اش بلس شنو هي شنو كتمثل عندي هو لا فيكس تاع الفيكتور. عندنا لا فيكس تاع الفيكتور تما هو 3 موا اي. علاش ما درت لي بارونتيز؟ لان سابقه بالبلس. دونك اكس ايكال شنو هي اش؟ هي موان 3 اي بلس 2 بلس 3 موا اي. دونك اكس ايكال شنو هي بعدا بتيت اكس؟ بتيت اكس هي لا فيكس تاع البوين غراند اكس. دونك عطاتينا هنا هي 5 و موان 3 زي موا اي هي موان 4 اي. الوغ اش كتلاحظوا هنايا؟ بان البتيت اكس راه كتساوي بتيت كا، سيتادير لا فيكس. شنو هي بتيت اكس؟ راه هي لا فيكس تاع غراند اكس. وشنو هي البتيت كا؟ هي لا فيكس تاع الغراند كا. و بويسكو عندي لا فيكس تاع اكس ايكال لا فيكس تاع اش كيعني هادشي؟ كيعني بان راه اكس ايكال كا. ملي كيكون عندك لا فيكس تاع جوج لي بوين سونتيكو راه سيتادير راه لي بوين سونت كونفوندو زعما راه متساويين. وإلا عندك لا فيكس تاع جوج لي فيكتور متساويين كيعني بان دوك لي فيكتور راهم متساويين. دونك اشنو غنرجع دابا ونعوض اكس بداكشي اللي كتساوي. حطيناها هي اكس وفي الاخر لقينا اكس راه هي هكا. دونك انا جاوبت على هادشي. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. بحال كثرت الهضره المهم حاولوا تفهموا. نمشي معكم دابا ل 5e كيستيون. قالوا لنا مونطري بان لا دروات اش راه باغاليل مع لا دروات بيكا. مزيان. قلنا هنا شنو كتمثل بي في ليكزيرسيس؟ شوفوا بي شنو كتمثل. بي راه هي ليماج تاع البوان اش. دونك بي اودي البوان هي ليماج تاع اش كيعني هادشي؟ دابري هادشي نحاول نخدم غير بلي فيكتور. كيعني بان ا بي راه كتساوي يو. معنى اخر هنا بلاصه ليماج تاع راه هي بي. دونك ليماج هنا ليماج تاع ام هي ام بريم وهنا ليماج تاع راه هي بي. دونك راه الفيكتور ا بي كتساوي الفيكتور يو. ها هي مزيان. اي اون عاوتاني غنمشي نشوف شي غولاسيون بحال هكا يكون فيها هاد لي بوين هادو. شنو مونطرينا دابا هنايا؟ بان ليماج تاع اش راه هي هكا. ليماج تاع البوين اش راه هي البوين كا. دونك اش كيعني هادشي؟ غترجع لهنا ليماج تاع البوين اش حط عاوتاني هنا اش هي البوين كا.
ردوا البال هنا، راه ماشي كنقول لك راه اش راها منطبقه مع لا، غير كنبغي نشرح لك باش تجبد شي علاقه كتجمع تكون فيها او. دونك راه اش كا كتساوي او. شوفوا معايا، عندي او كتساوي هادي وعندي او كتساوي اش كا، دونك كي دايرين هاد لي فيكتور سونتيغو. مزيان. الور هنا ماشي عندي غير الور، عندي سي سلمون سي. دونك عندي الفيكتور ا بي كتساوي اش كا. عنده السؤال جيومتريكمون باش يبان لكم هادشي. الفيكتور ا بي كتساوي مع الفيكتور، ملي كنقول الفيكتور خص لي سيبور تاعهم يكونوا باراليل. دونك نمشي نستعمل هاد المسطره هكا، ولكن ردوا البال خصني ناخذ ميم نورم. كنحبس هنا. ا بي كتساوي اش كا، هادشي ما كاينش. مزيان. دوك اش ممكن نقول على هاد الكوادغيلاتير هذا؟ راه باراليلوغرام. الو راه شنو؟ ا بي ا كا اش، خصني نضرب بحال هكا، مالو هذا ايتان باراليلوغرام. مزيان. دونك بويسكو هذا باراليلوغرام، كيفاش غتكون ا اش مع بي كا سون باراليل؟ ولا كافيه باش نجاوب غنقول بان هاد لي ضروات هادو راه سون باراليل. بويسكو هاد الرباعي هذا باراليلوغرام، دونك كيفاش غيكون هنا هاد لي ضروات هادو؟ شنو بان لكم؟ غادي يكونوا باراليل. دونك ولا بار سويت ولا شي حاجه بحال هكا ا اش، دونك راه لا دروات اش مع بيكا راه سون باراليل. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم، والله يعاونكم.